السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في هذا التحليل التقني إن شاء الله. آه، نتمنى قبل ما نبداو إن شاء الله نتمنى أن رمضان إن شاء الله يكون يدوز بخير وعلى خير عليكم وعائلات ديالكم، وإن شاء الله يكون داخل بالخير والبركة على الجميع إن شاء الله. اليوم إن شاء الله غادي نديرو لاناليز تكنيك ديال مارسا ماروك، الشركة ديال اللي هي كدير الجيستيون ديال لي بور، الموانئ. وقبل ما نبدا ان شاء الله لاناليز تكنيك، جوست ان بتيت غابيل ان هاد لي زاناليز تكنيك اللي كنديرو سي دي زاناليز تكنيك اللي الهدف ديالهم منهم هو التعليم فقط وليس توصيات، ماشي دي ريكومونداسيون داشا او دو فونت، مي seulement des analyses, comme on dit, utilisées pour apprentissage ديال l'analyse technique. والهدف منها ماشي نعطيكم توصيات، مي انه apprendre un petit peu la méthode ديال l'analyse technique باش يمكن لكم تكونوا في المستقبل يعني تاخذوا القرار ديالكم الخاص بكم. يعني اي واحد اللي يشوف هاد لي فيديو فلا الديسيزيون ديالو، القرار ديالو بالبيع والشراء فهو قرار شخصي هو الملزوم به، يعني ماشي انا ولا شي واحد اخر في اليوتيوب. اوكي، دونك هذا يعني يعني امتي رابيل في الاول قبل ما نبداو الاناليز تكنيك. دونك مارسا ماروك درنا ديجا اون فوا، هذه لا دوزيام فوا باش نشوفوا واحد اون بتيت ميزاجور ونشوفوا واش كاينين شي جديد او لا بالنسبه ل السهم ديال مارسا ماروك. اوكي، دونك غادي نديرو ان بتي بو من الاول، يعني توت لي زيتاب خطوه خطوه باش نشوفوا يعني من يعني الجرافيك ما فيه والو، ونبدا نزيدو انغريديون باغ انغريديون حتى نشوفوا الصوره كامله ان شاء الله واش كاين شي حاجه او لا. اول حاجه هذا جرافيك ديال الويكلي. اوكي، كنشوفوا بانه جينيرالمون une tendance haussière depuis l'introduction, à part واحد petite période ici d'hésitation من بعد l'action a pris son vol. et مازال تنشوفوا يعني سي une action quand même اللي هي على عليها شويه كما نديرو كما تنقولوا شويه ديال الطلب وداكشي، وهي تري ليكيد اوسي parmi les plus liquides اللي كاينين في المارشي. malheureusement il y a une vingtaine d'actions اللي هما يمكن لينا نقولوا بانهم ليكيد في لابورس كازابلانكا، ومنهم مارسا ماروك. دونك نشوفوا ان بو، غادي نشوفوا ان بتي بو لو بروتري. اول حاجه جو في تراسي واحد كانال كيبان لي هنايا. دونك الا خدينا من هاد لو بوين ا، le point B ici, le point C ici, on va tracer un canal. Ok, on va aller doucement étape par étape. كيف كنشوفوا هنا هذا الكانال كي انغلوبي البري كامل. عندنا هاد لي دو بوين ici وهاد لو تروازيام بوين كي توشي، وعندنا هاد لو بروميي بوين لي بريسك يتوشي، اي هاد لو دوزيام بوين اللي خدينا اللي تنتوشيو هنا. دونك اون فا نديرو ليه لا لين ميديان ونحيدو داك الكولور اللي كاين باش نشوفو مزيان. اول حاجه باش نشوفو باش نفاليديو هذاك الكانال اللي رسمناه واش كانال فاليد ولا لا. نشوفو لي واش لي ليميت ديالو كيتوشيو دوطخ بري ولا لا. ايسي عندنا هاد اللي شفنا القبل الفوق، ايسي لتحت كاين عندنا هاد لو بوين هذا، اي لو دوزيام بوين اللي كاين هنايا لتحت لي دوزيام و تروازيام بوين. لا لين ميديان حتى هي عندها دور كبير، كتلعب سيبور اي كتلعب ريزيستونس اوسي دي فوا. كنشوفوا هاد الكانال اللي رسمنا شحال من مره لا لين ميديان لعبت هاد الدور سوا ديال السيبور سوا ان ريزيستونس. اوكي، غاديش نشوفو كنشوفو بليزيور فوا. دونك هذا طريقه باش نشوفو باش نقولوا بان هاد الكانال اللي رسمناه واش فاليد ولا لا. دونك الا شفنا غير هكذا فنقدروا نقولوا بان هاد الكانال ديالنا الي فاليد. بليزيور بوين لا لين ميديان ديالو كتلعب الدور ديالها.
Ok, donc pour moi هذا le canal il est très valide. Ça veut dire ان البري probablement في المستقبل يقدر يبقى غادي وسط هذا الكانال هذا. حتى واخا يطلع الفوق، يعني واخا يطلع الفوق كوم سا، فانه يقدر يبقى غادي يوصل لهذا الكانال ويلقى ان ريزيستونس في لو. اوكي، بالنسبه عاوتاني الا رجع هود يقدر يلقى لا لين ميديان، او يقدر يلقى هاد لا لين اللي تحت هادي. دونك هذا هو الكانال اللي كنشوفو ا لون تيرم. هذا سي ان كانال دو تري لون تيرم من اول لانتروديكسيون حتى الان. اوكي، تاني حاجه غادي نشوفو، انا تنشوف دائما القضيه ديال الكوفيد هاد لا بيريود هادي بحال ستين انومالي دو مارشي. سي با نورمال هاد الشيء اللي كان وقع، ستين بانيك جينيرال. دونك قبل من الكوفيد كان عندنا واحد الكانال ايسي، جو في لو تراسي، بي جا الكوفيد خرجنا منه. اي مي هذاك الكانال واخا خرجنا منه فهو غادي يبقى فاليد ان بتي بو. اون فا لو تراسي. اوكي، اي سي كوم سا. غادي نشوفو بان هذا الكانال هو حتى هو الي فريمون فاليد اوسي. بدلو لي الكولور. اوكي، كنشوفو هاد الكانال خدينا هاد لو 3 بوين، هاد لو بوين ا، لو بوين ايسي اون او، لو بوين بلو با ايسي. دونك رسمنا هذا الكانال. اول حاجه تنشوفو ان لا لين ميديان ديالو فريمون الجو توجور، واخا خرجنا هنايا في الكوفيد ورجعنا لهذا الكانال دابا حنا كونين في هذاك الكانال. يعني هاد لا بيريود هادي ديال الكوفيد لو روتور منا رجعنا جوست ليطا نورمال دو مارشي. كل ما كانش كوفيد كل بروبابلمون المارشي مازال كان غادي في هاد الكانال هادي، حنا دابا رجعنا ليها. دونك كنشوفو لا لين ميديان ديالها بانها ستينا لين اوسي كيجو واحد الدور ديالها كما يجب. Résistance, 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 support ici, résistance ici. Est-ce qu'il va jouer un résistance ici? On ne sait pas. On va le voir au cours des prochains jours. Ok? Donc, okay. Donc, هذا le portrait des canaux. Il y a un autre canal ici. C'est important de les tracer parce qu'ils vont donner un portrait global. وهذا كانال ا كور تيرم اللي حنا فيه دابا. فين غادي البري دابا؟ يعني ها هو هذا كوم سا. اون فا لو شونجي لا كولور باش يبان لينا. اوكي، دونك هاد لو بتي كانال هذا هو اللي خدامين فيه دابا. تنشوفو حتى لا لين ميديان ديالو حتى هو يلجو تري بيان سون رول اي كاين كوم سا. دونك هذا لو بورتري جلوبال اللي عندنا. البري سيرتامون دابا غيكون غادي في هاد الكانال الفوقاني هذا. غادي ندير ليه شويه لا كولور باش يبان لينا، لانه هذا هو الكانال اللي هو اكتيف كوموندي اللي خدام دابا. نقصوا ليه الكولور باش يبان لينا. اوكي، دونك هذا الكانال هذا هو فين كاين دابا لو بري. اشنا هو دابا لي بروشان سيناريو اللي عندنا؟ لي بروشان سيناريو اللي كاينين دابا on va zoomer un peu. كنشوفوا بانه اوكي البري ديابا كاين في 220. اوكي، لا بروشان ريزيستونس اللي عندنا هو هذا النيفو هذا ديال ici le plus haut ديال هنايا 220.9. صافي نقولوا ب 221. سي درهم تقريبا 90 سنتيم بيناتهم. اوكي، هاد لو نيفو هذا سي ان نيفو ماجور لان وصلنا ليه قبل وما قدرناش نكملوا الفوتو. اوكي، جا البري وقف فيه. دونك حنا وقفنا عليه تقريبا في هذا. من بعد عندنا هاد لو نيفو هذا هنا 225. هاد لو نيفو هذا هنا 228. عندنا اوسي لا لين ميديان ايسي مهمه بزاف. عندنا هاد لا لين ديال الكانال اوسي مهم بزاف. اوكي، هادو هما لي ريزيستانس اللي عندنا فوق البري. دونك اون فوا ان بو كوتي moyenne mobile et le volume. Les moyennes mobiles sont vraiment
orienté en haut. Les distances بيناتهم كبار, ça veut dire qu'il y a quand même un bon momentum باش نكونوا غادي باش نزيدوا زعما ان شاء الله يكون ان augmentation de prix. هذا الويكلي سي سور هاد لا سيمين ديال لو 19 يلا فيها يومين, دونك 2 tiers ديال 2 sur 5 2 cinquièmes comme on dit ديال لا سيمين. هما الفوليوم مازال ضعيف, مي لا سيمين اللي قبل منها ما كانش فريمون الفوليوم, دونك الفوليوم كنشوفوا بانه غادي تيهود. اوكي من هنايا يعني سكون ساتون الا كنا بغينا نشوفوا المومنتوم يتزاد بان لو فوليوم يكون بحال هاد لا بيريود ايسي هنا, انه يكون ان اوغمونطاسيون دو فوليوم. اون فا فوار سي هاد لا سيمين ملي تكمل ديسي الجمعه ان شاء الله واش الفوليوم غادي يطلع ولا لا في هاد لا جورني. Moi j'anticipe qu'il y a probablement une augmentation de volume. Donc côté indicateur, on est quand même bien. Côté RSI, on a une petite divergence négative ici. Et en même temps, le OBV, lui aussi, il y a une divergence un petit peu négative. On ne voit pas que le prix, l'indicateur, il fait un peu سميتو واحد القمة أكثر من القمة اللي قبل منه هنا. البري تقريبا نفس القمة هيسي. هادشي كله في الويكلي. اوكي. L'analyse اللي كنديرو سي une analyse اللي هي un petit peu à moyen et long terme. Okay. C'est pas très très court terme. D'abord هاد لاكسيون هادي ما نقدروش نلعبوها ترو كور تيرم باسكو لان كاينين بزاف لي ريزيستونس ايسي. دونك سي اون اشيت ايسي سي بحال تقول كنتحروا شويه. ما عندنا بليزيور هذا خطا كبير اللي نديروه الا شرينا في هاد لو بوين هذا في هاد لا زوكسيون هادي. اوكي اون فا جوست تراسي كيك شوز ايسي جوست باش نشوفوها. هاد لا سيكسيون هادي سي با اون سيكسيون داشا. علاش في هذا الوقت هذا وفي هنايا باسكو عندي بليزيور ريزيستونس ماجور ايسي اي وهذا الكانال هاد لا لين ميديان جاشيت وعندي بزاف ديال الحواجز اللي خصني نقفز من فوقهم باش نزيد القدام. دونك ما نشريش قبل من الحواجز, نشري من بعد الحواجز. وثاني حاجه ما عندنيش يعني بوتونسيال كبير ديال لو كان يسي باش نريسكي انه نصطدم بالحواجز يهود البري ونبقى نتسنى بليزيور سيمين. دونك لا استراتيجي هو ان الانسان بحال هادو يتسنى انه يكون ان كاسور ديال 228 pour aller voir plus haut d'autres objectifs. انا غادي نشوفوا كيفاش غادي نديتيرمينو لي زوبجيكتيف اللي غادي نكونوا غادي نشوفوا. اوكي نحيدو les indicateurs parce qu'on n'a pas besoin de ça. Les moyennes mobiles. Ok. نحيدو هاد لا زون هادي. On n'a pas vraiment besoin. Et نخدمو على البري ونشوفو شنو هما لي سيناريو اللي كاين. اول حاجه غادي نديرو هو l'outil d'extension ديال فيبوناتشي. Comment on détermine؟ نشوفو هنايا عندنا واحد القاع هنايا, واحد القمه هنايا, وواحد القاع هنايا. دونك اش غادي نديرو؟ عندنا واحد القمه اخرى هنايا. دونك notre objectif c'est de ok, c'est ça un peu. On va enlever هادشي ديال les couleurs, هادشي j'en ai pas besoin, ما محتاجوش. داكشي كيعمر جوست malheureusement avec la version je peux pas sauvegarder داكشي comme je veux. OK. Bon. Donc premier objectif عندنا déjà هاد la ligne هادي on a déjà cassé هاد la ligne ديال médiane 50% ici. Donc premier objectif en projection هو هاد 270. Si on casse de 228, notre premier objectif est 270. Avec un objectif de price range à peu près 18% à peu près. Donc ça c'est le premier objectif. Deuxième objectif, même principe que Hadi, mais on va prendre القاع هذا القاع هذا وهاد القمة هذه لو كرو دوزيام كرو بيناتهم واحد القمة هنايا واحد لو سومي.
Donc on fera notre outil aussi la même chose. Ça c'est par expérience. c'est pas quelque chose va aller نقراوها في الكتب مي هذه هو توت هذوك لي باترن اللي تنشوفوا فهذا هو لي زوبجيكتيف ديالهم دونك 261 دونك il y a une cassure ديال 228 عندنا deux objectifs qu'on va aller chercher bien sûr en dedans هذا le canal هذا يعني ça va aller plus loin ici في المستقبل ici أننا غادي نمشيو on va aller chercher notre premier objectif 261 deuxième objectif نقولوا واحد l'objectif ما بين هاد الجوج ما بين 261 270 donc هذا هو le premier objectif c'est on casse هاد le 228 ok ça c'est à moyen terme ça peut prendre une année à peu près okay. Très long terme on a un pattern ici que je vais tracer qui peut aller à très long terme. Donc ça m'amène ici à probablement, ça c'est très long terme, peut-être dans 2-3 ans, un objectif de 305. Okay? Mais pour aller là, ça c'est très loin. Okay? Mais c'est réaliste, ça peut arriver dans les 2-3 prochaines années si on fait une projection في المستقبل. Mais pour le moment, on va نشوفوا juste la court terme. غادي نشوفوا هاد la position هادي comme ça. Ok, un casseur ici et on objectif ما بين هاد الجوج هادو. Et le stop loss ديالنا يكون في هاد النواحي هادو ما غاديش نهضروا عليه دابا تنشوفوا كيفاش غيكون البري من بعد عاد نديرو un stop loss réaliste aussi après. Ok. Donc هادو un peu les moyens termes et long terme mes prévisions pour Marsa Maroc. Donc الناس اللي هما باغيين يشرو pour très long terme ولا pour moyen terme فيتسنى une cassure ديال 229 نقولوا 230 et si on casse ça, ça serait d'abord déjà le plus haut qui est jamais fait et غيفتح لنا آفاق أننا نمشيو 200 هذا الرانج هذا ديال 261 270 ok. Très très long terme il y a un objectif aussi ديال 305 ici qui peut aller je pense à واحد العامين ولا 3 سنين أخرى في المستقبل. Donc هذا هو لو فيرديكت ان بو ديال مرسى ماروك. اتمنى تكون هاد الاناليز عطات فكره على شنو هما لي بوسيبيليتي اللي كاينين. سي با تري تري كور تيرم لاكسيون ما فيهاش بوكو دو فولاتيليتي ا كور تيرم مي سو بوكو بلوس ا موين اي لون تيرم. اوكي ميرسي انكم شفتوا هاد الفيديو هادي نتمنى انها تكون عجبتكم واستفدتوا منها. Et الناس اللي هما abonnés ديال لاشين ميرسي بوكو جابريسي بوكو فوتر سيبور. الناس اللي مازال فنتمنى انهم يتابوناو اي بارطاجيو هاد الفيديو هادي مع الناس اللي تعرفوا باش يمكن الافاده ان شاء الله تكون عامه ان شاء الله. prenez soin de vous, رمضان كريم ان شاء الله et la prochaine vidéo ان شاء الله. اوكي السلام عليكم.